الو. الو صباح الخير. اهلا. النقيب عصام. نعم يا اخي. كيفك؟ الحمد لله. زوجتك اسمها اسماء صح؟ اسمها ريم. نعم. زوجتك اسمها ريم صح؟ نعم. انت من قرية بسيانو؟ بسيانو؟ ايه. المهم حبيب، ال 11 واحد اللي قتلتهم روحوا لساتها برا، مو رضيانين يروحوا الا ليسحبوا روحك معهم. فما؟ اهلا وسهلا. فهمت شو معناتها؟ اهلا وسهلا. ماشي، شلون بتحبها توصلك؟ بارد ولا سخن؟ ها؟ بارد ولا سخن؟ شلون قتلتهم بدك تروح تلحقهم؟ مثل ما قتلت الشباب بدك تلحقهم. أنا شباب. اسأل حق، ما تسألني أنا، ما تسألني ما تسألني ما تسألني، اسأل حالك. الشباب المنشقين على الجيش اللي قتلتهم مثل ما قتلتهم بدنا نقتلك. ماشي؟ لا لا ماشي؟ ماشي ماشي، وسلم لي على مرتك، لا تخاف عليها، بنلاقي لها عريس. لا تخاف. لا لا تخاف عليها، بنلاقي لها عريس احنا. عريسها علينا. بس تتجوز ما تتجوز انا ماشي. المهم ما انا بدي اتجوزها، انا ما بدي اتجوزها. لا لا تاكل همها، يعني انت بس ندفنك او لا، يعني لك في بزبله نكبك فيها، لا تاكل همها. يعني بنظبط لك يا لا تاكل همها، يعني موت وقلبك مرتاح. جاي جاي. ايه ايه وين؟ قال من ضحك اخيرا ضحك كثيرا. يلا ما ما لا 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 انا ما بيجيك يا معلم. انا وينك؟ انا اختصاصي بني ادمين، بس انت كلب. ببعث لك اختصاص الكلاب، في واحد اسمه زكريا الكللي اختصاص كلاب. يلا بتمنى لك احلام سعيده، ودير بالك عليها ها، بدنا نستلمها نظيفه. يلا بنستلمها منك نظيفه حبيبي. ليه سكر؟ قرأ ليه سكر؟